السلام عليكم، اهلا وسهلا. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. ايوا واش غنقول لكم؟ هادشي اللي غنقول لكم اختي، البنات اللي كيسولوني على زهره، شاركي معنا كي صدقات ليك في التسياق. البنات في التشطاب مزيانه. المهم هاد الماركة هادي بشحال خديتها؟ انا خديتها ب 119، يعني 119 اورو. المهم اش نقول لكم الغزالات، في الجفاف ما عجبتنيش ما عجبتنيش ما عجبتنيش. شنو نقول لكم الغزالات، انا عندي هذيك الحمراء كنشطب بها ناضيه غير ديال التشطاب. انا بغيت ما باغاش انا ديال اللي تشطب، اللي تشطب وديري فيها غير شوية الماء وهذاك الماء تجفي به الدور به الدار. لا، انا اشنو خديتها على اساس انني ندير شوية الماء ونسيق نحك الدار ماشي نكاثر ونجفف، يعني ونجفف وتمص لي هذاك الماء. انا هذه البنات هانتوما راه حليتها واستعملتها، شو كنت استعملتها معكم في التشطاب. في التشطاب البنات زوينة كتشطب، ولكن بالنسبة لي هذه انا خديتها انا للتسياق ماشي التشطاب، حيت الاخرى خفيفة، فهمتوا البنات؟ هذه راه ما شاء الله راه ثقيلة، راه ماشي خفيفة، ماشي خفيفة، بحال هذيك الحمراء اللي عندي، فهمتوا البنات؟ انا ما عجبتنيش ما عجبتنيش. غندوز دابا ان شاء الله، يا ربي يبدلوها ليا، ردوا لي فلوسي اختي باش نبدلها. لاصت شي حاجة دابا غادا نعس. انا اللي بغيت شي وحده اللي ماشي ديال البنات الشطاب، باغا انا اللي تمص ليا الماء والمشطه تحكي بها بحال تحكي بها وتمص هذاك الماء. اما اختي التشطاب ما باغاش انا التشطاب، عندي يعني عندي هذيك الحمراء راه déjà شاركت معكم هذيك فن البنات من هاد الكازا هذه. واش انا ما فهمتش ليها هذه البنات؟ انا كان البارح سيقت الدار، كبيت الماء، حكيت الدار، بركت بحال هكا كان باش تنشف ليا، ما نشفاتش ليا، خليتني صافي حيت ودرت الكراطه والجفاف وجففت. انا باغا شي حاجة اللي تسهل ليا هاد شي حاجة اللي كتعرف شي وحده زوينة وكتمص هذاك يعني تجفف وتمص هذاك الماء. يعني الا كان الماء بحال هكا طاح لك بحال بنتك فرعات لك بريسان مثال قرعه ديال الماء، بغيتي تجي تنشفي هذاك الماء بحال هكا بغيت، ماشي بغيت انايا اللي تشطب ما داك ولا شوية الموت ضاوري داك ما هو الجفاف بالنسبة ليا، غير داك نديرو انا بجفاف وندور على الدار. واش فهمت؟ بغيت شي حاجة اللي بحال هادي اللي تحك ال divano، بحال تحكي بها ال divano تمص هذاك الماء الا كثرتي في ال divano، بحال هكا بغيت اللي تسبيري هذاك الماء. اما هادي ما واش انا ما فهمتش ليها، كتخرج ليا الماء من الجناب. صافي قلت لزكريا غادا نبدل. المهم دازت شي حاجة جابوها دخلو، كي ما غنظنش يردوا لي اختي ديك 120 ونخليها ونجمع عليها نجمع عليها ولا تنشوف شي وحده اللي كتعرف شي متتبعتي. غنخلي لكم الانستغرام ديالي، دخلي البنات اللي ما عندهمش بحال فين يتواصلوا معايا، انستغرام ديالي، وكتعرفي اختي شي وحده زوينة نصحيني بها الله يرحم الوالدين، لانني انا خايفة يعني تاخدي شي حاجة وتجي تاني. المهم ليدل دايرة معاهم promesse، دابا دازت شحال البنات باش خديت شي 10 ايام هكا باش خديتها، راه نهار خديتها نهار شاركتها معاكم، نرجع الفيديو نشوف راه راش هما قالوا لي un mese يعني شهر. ايوا اختي وغادي نشوف، غادي نمشي معاكم ليدل، غنديكم معايا. قبل غندوز نوجد الغديوه معاكم، نغدي بنات، غنغدي غير انا وزكريا صابرين، ونخلي البنات حتى هما. غندير معكم واحد هذه واحد القصريه ديال البلبوله ناضيه البنات بالعشوب وبالهذا وبالقطنيه. يلا اختي الوليداتنا صحية صحي في هاد الكز، راه عندنا حنا البنات الكز الموت ديال البرد. عرفتو جاب الله عندي هاد الساده هاد الزاج وعاطيه فيها ديك الشميشه مسخنه لي قضية، والدار راها كنشعل السخونيه راها سخونة، ولكن راه برا ما تقديش تخرجي، واخا كاينه الشمس كاين داك الكز البنات. ايوا اختي غندوز هادي ننظفها ونردها كيف ما كانت. غنحيد ليها هنا كاينه شوية الغبرة وهادي ننظفها اختي. وغنردها في كارطون. تهلاو معايا من بعد الليل ونشوفوا واش غيديروا معانا، واش غيردوا لينا فلوسنا ولا ضربني train. خليكم معايا. والله ما عجبتنيش ما عجبتنيش ما عجبتنيش، ما عرفتش. المهم انا كتخرج ليا الماء من الجناب، البارح تخرج ليا بحال هكا، تجر الماء من هنا تخرجوا ليا من هنايا وصافي. من هنا شوية الماء كتخرجوا من الجناب، تلوح الماء من الجنب. واش خاسرة الله يعلم، ما عرفتش. المهم لا علاقة. البنات غنشارك معكم هاد الاكله، ديريها يا بالدجاج يا باللحم. البلبول اختي بالقرعة والفول والعدس كتجي واو في هاد البرد ديال البنات ومع الحار، ما نقولش لكم شهوة منا، كتجي لذيذة لذيذة لذيذة. خليك معايا اختي. اول حاجة درت هنايا اللحيمات، درت عليهم واحد جوج مطيشات، درت عليهم اختي شوية زيت الزيتون، واحد شوية زيت العادية. عندي هنا اختي واحد المعلقة صغيرة ديال السمن، ضروري اختي ضروري اختي السمن. المهم وعندي هنايا السكينجبير والخرقوم عرق والبزار. وعندي هنايا البنات المساخن ديال الطاليان، هو هذا كوري، هذا تاخذوه البنات ديال كوناد، هو اللي زوين ديال كوناد بحال المساخن البنات، هذا زوين. هانتوما واحد ضامه ديال الزعفران حتى هي نديرها. صافي اختي وغنخلي هادشي يتقلى ومليحه، خلي هادشي يتقلى مزيان مزيان، وندوز اختي نوجد القطنيه اللي غنلوح معاها، وهذا والبلبوله اللي غندوز نبدا نفور فيها. خليكم معايا الناس. هانتوما كيتقلى اللحيمات صافي، غنزيد عليهم ما طيب. وبالنسبة للفول والحيت انا اللحم كنتو الدجاج ترميو معاه الفول والعدس، انا اللحيمات غنسد عليهم شوية يطيبوا عاد، حيت بزاف القطنيه هنا في الطاليان راه بزربه كطيب، ما كتاخذ لا وقت كثير لا والو. صافي هنا بالنسبة للقطنيه غديري العدس الفول والحلبه كيف قلت لكم، حيت ماشي لا جاو طيبين بزاف ما كيجيو زوينين، تخليهم يعني شاد في راسو العدس، شاد في راسو، حيت بزربه كيطيبوا. ديال المغرب راه شوية، ولكن ديال الطاليان انا بعدا بزربه كيطيب ليا القطنيه العدس، خاصة العدس راه بعض المرات غير على السخونيه كنسد عليه الكوكوط ونخليه، كنرجع نصيبو طاب بهذيك السخونيه، يعني بزربه كيطيب. القرعة هي اللي غندير بوحدها البنات، بغيتو ديروا البطاطا الحلوة تقدروا ديروها، ما بغيتوش ديروا كاع القرعة ديروا غير القطنيه، تقدروا كل واحد والاختيار ديالو. وجدت هنا البلبوله اللي غندوز نبدا نفور فيها. يلا اختي البنات هنا غنشارك معكم الطريقة ديالي انا كيفاش كندير البلبوله باش ما تغلبش عليك وباش ما تعجنش ليك وما تبقاش محربه يعني مجموعة. كندير ليها ديري ليها اختي، المهم الطريقة ديالي انا كندير اختي شوية الزيت في الاول، فهمتي، كنبسبسها قبل شوية الزيت. هذه هي الطريقة ديالي انا في البلبوله. وكنبدا ندير اختي شوية الماء صافي، دابا كاع ما تخافي منها كاع. وغندير ليها التفويره دابا الاولى ونرجع معكم من تفور في التفويره الثانية. يلا اختي ندير الكسكاس ونرجع معاكم. اختي التفويره الاولى كيف ما كتشوفوا درتها في الكسكاس باش ندير في البرمة، لان دايرة دابا عندي غير شوية ما عنديش بزاف. شحال ديما كليت البلبوله يا البنات توحشتها الله يدير بحال هادي. هانتي اختي البلبوله راه مزيانه البنات، راه صحية، نديروها بحال هكا لوليداتكم. ايوا صافي دابا خدميها وعطيها الماء، ما غتعذبك ما والو. دابا هانتوما ما كتلصق مع بعضياتها ما والو. صافي كنبدا البنات نعطيها الماء، ما كنخافش منها، كنعطيها الماء دابا وما نخافش منها نهائيا. هانتوما. نخليها دابا ترتاح، غنزيد نصيبها نشفات ونزيد نعطيها الماء. ما تخافيش البنات. وهذا الماء تكون فيه المليحه. هانتوما شوفوا كيفاش غنعطيها الماء. صافي دابا غنخليها حتى تشرب. هانتوما ها شو، ما تخافوش، ها تخافوش منها. صافي غنخليها واحد 5 دقائق، غنسيبها شربات هاد المويه. صافي وغنديرها ثاني التفويره الثانية. هاد التفويره الثانية شوفوا هذاك الماء اللي عطيتها، شوفوا تبارك الله شرباتو. هانتوما اختي التفويره الثانية. وهذا نرجع نفكها دابا ونرجع ثاني نديرها ثاني تفور، نزيد عليها شوية الماء اللي بانت ليا خاصها، حيت في الاول كنعطيها الماء انا. فكها نتوما شتو ما كدير ما والو، ما تخافيش منها، ندلكها. المهم ندلكها صافي. هانتوما هاد التفويره، هادي التفويره الثالثة باقا لي ندير ليها وكنخليها تفور انا، يعني التفويره الثالثة خليتها وعطيتها وقتها، قصت البوطو خليتها تفور على خاطرها. صافي البنات، صافي دابا ما بقاش انا نزيدها الماء. انتي راه غتشوفي، يعني لا بغيتي تزيديها الماء بانت لك يعني باقا خاصها تزيديها. انا دابا بانت ليا، شوفوا البنات صافي بانت ليا عطيتها الماء. هانتوما صافي دابا بقات ليا غير تفويره وها هي واجدة عندي. هي كتبغي تدلك، كل ما دلكتيها كل ما مزيان. هانتي اختي مزيانات اختي، هادي طلقتها ديريها حتى مع اللبن بحال سايكوك يجي واعر. هانتي اختي تبارك الله على مزيانات. صافي دابا ها هي وجدات عندي، ندير ليها التفويره الاخرى. رميت العدس وهذا بقى القرعة حيت بزربه طيب ليا، تنحس بالعدس طاب شوية. صافي ورمي القرعة حيت بزربه كطيب حتى هي. بنات شوفوا ليا ها هو الفار طالع، وكنخليها كنغطيها بالبلاستيك كله عليه واحد الفيطه ونخليها تفور مزيان مزيان. هانتوما راه ما كتعجن ما والو، هانتوما كيفاش كتجي. صافي الغزالات. ومن بعد ما سقيتها اختي، ما نقولش لكم يا البنات شحال جات بنينه، شحال جات بنينه اختي. وتا بالدجاج راه كتجي واعرة، انا مجرباها بالدجاج يعني كتجي فنه البنات. يعني لا عندك، انا راه ما عنديش دجاج درتها باللحم. هانتوما اختي بالحار يا سلام، وبهذيك الحلبة انا عزيز عليا هادشي البلدي اختي، مرة عزيز عليا ناكل هو ولا الكرعين، هادشي عزيز عليا. يلا اختي نتغداو ونخرج معاكم. تهزا نتقداو هنا شي حاجة خفيفة، شي حاجة خفيفة، ناخذوا كروسه. بنات رجعت معاكم. المهم 20 اورو تقديناها اختي. هدف الزوين ليدل، يعني كيقولوا لك الحاجة كيديروها، يعني بريمه ديال المساء حاجة خديتيها من عندهم، اي حاجة ديال اي حاجة في électronique، في اي حاجة خديتي من عندهم ما خداماش ترجعي عندهم راه يبدلوها لك. المهم هانتوما هي رجعت لي هذه غتمشي قلت لك من بدينا من بداو كيديروا باش يردوا لينا الفلوس، وواحد خدام تما قال لينا راه pure io presa niente non lava، يعني ما خداماش. ايوا اختي الا كنتو كتعرفوا شي آلة زوينة خديتوها وعجباتكم وكتجمع الماء وكتجفف مزيان المهم كتغسل مزيان الزليج، دوزو عندي الانستغرام وخليوها لي، لانني باغا ناخذها، ولكن شي حاجة مزيان ماشي بحال هذه راه ما كدير حتى حاجة، لا علاقة. المهم انا ولا ما عرفتش اختي، المهم انا ما عجبتنيش. وهذا السيد حتى هو قال لي خدام تما، قالها معاه، قال لي خديتها وما non va bene non lava. ايوا هادشي اللي كاين الغزالات. المهم رجعوا لينا الفليسات. وهنا غنحبس معكم الفيديو، نقول لكم تهلاو في ريوسكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. وما تاخذوهاش، ما ننصحكمش بيها. اللي باغا دوز وكتشطبي بيها وصافي، ايه خدامه، ولكن باش اختي تسيقي بها داكشي راه لا علاقه. هادشي اللي كاين. يلا اختي خليتكم على خير.